السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مصطفى محمود وفيديو جديد على قناة زي كاونتينج بلانت أو كوكب المحاسبة. خليكم معانا. أهلا بكم مرة تانية وفيديو رقم 2 في سلسلة ما لا تعرفه عن المحاسبة. بس قبل ما ندخل في موضوع الحلقة كنت عايز أتكلم في نقطتين مهمين. النقطة الأولى هي كنت حابب أشكركم على تفاعلكم مع القناة بشكل أسعدني جدا وخلاني متحمس إن أنا أكمل وأطلع حاجة أحسن إن شاء الله بتعاونكم إن شاء الله. فياريت تدعموا القناة وتحاولوا تنشروها بأكبر قدر ممكن بحيث إن احنا نوصل لأكبر عدد ممكن في أسرع وقت إن شاء الله. النقطة التانية إن في بعض الزملاء كانوا نبهوني إن أنا نسيت أعرف نفسي في الفيديو التعريفي بتاع القناة، وأنا فعلا نسيت كده. بس يعني كان تركيزي ان انا اشرح المحتوى بتاع القناة والطريقة اللي احنا هنشتغل بيها اكتر من تركيزي ان انا اتكلم عن نفسي. لكن بناء على رغبة بعض الناس اللي هم قالوا اعرف نفسي عشان ده بيدي مصداقية للقناة اكتر او شفافية للمحتوى اللي هتقدمه القناة، فخلينا اعرفكم بنفسي في مختصر مفيد كده. انا اسمي مصطفى محمود، خريج كلية تجارة جامعة اسيوط دفعة 2004، تخصص محاسبة. اشتغلت في مجال المحاسبة مباشرة بعد ما خلصت جامعة، يعني مجرد ما خلصت امتحانات بدأت شغل على طول حتى قبل النتيجة ما تظهر في احد المصانع، وده يعني فادني بشكل كبير جدا وانا بعتبرها من اهم الفترات في حياتي اللي استفدت فيها في مجال المحاسبة. وده يمكن يرجع لسببين. السبب الاولاني طبيعة النشاط الصناعي اللي بيخليك تحتك بمجالات كتير للمحاسبة، سواء محاسبة تكاليف او محاسبة مالية او مخازن ومستودعات او محاسبة ضريبية. النقطة التانية اللي ساعدتني ان انا اتعلم بشكل كبير هي بيئة العمل اللي انا كنت فيها، لان فعلا كانت مدياني المجال ان انا اقدر ابحث بشكل كويس وان انا اتعامل بحرية. ما كانش فيه تقييد للمجال اللي انا كنت بشتغل فيه، فكنت بحتك بمعظم مجالات المحاسبة تقريبا اللي كانت في المصنع، وده كان بيفيدني بشكل كبير. بعد كده مع نهاية 2007 سافرت السعودية واشتغلت في احدى المجموعات التجارية في مجال المحاسبة طبعا، ودي اللي ما زلت مستمر بشتغل فيها لغايه دلوقتي. اثناء الفتره دي عديت على عده مهام وظيفيه زي الحسابات العامه وحسابات الاصول، اعداد القوائم الماليه، التسويات الختاميه، واعمال البنوك والضمانات والاعتمادات. وبعد كده مسكت رئيس حسابات لاحدى القطاعات في المجموعه لمده 3 سنين تقريبا، كانت من نهايه 2014 لغايه نهايه 2017. اثناء الفتره دي كنت بذاكر شهاده CMA اللي هي المحاسب الاداري المعتمد، لكن لبعض الظروف الخاصه ما قدرتش اخش الامتحان، وبعد كده يمكن كسلت شويه ما كملتش فيه. بعد كده مع تطبيق الضريبة في بداية 2018 انتقلت ومسكت رئيس قسم الضريبة للمجموعة كلها، واللي هي وظيفتي الحالية حاليا. أثناء الفترة دي ذاكرت شهادة المعايير الدولية اللي هي السيرت IFR، وخدتها من معهد ACCA في بريطانيا، وده كان أبريل 2019. بعد كده ذاكرت شهادة CFM أو Certified Finance Manager وخدتها من معهد GAQM، ده في مايو 2020 اللي هو يعتبر الشهر اللي فات. الفترة اللي فاتت كنت حاولت اذاكر CPA وقطعت فيها بعض الشوط شوية، لكن في ظروف حصلت خاصة بيا وقفتني عن الدراسة شوية، لكن ان شاء الله في المخطط ان انا ارجع لها تاني في القريب العاجل ان شاء الله، ودعواتكم ليه. بس كده هي دي قصة حياتي باختصار شديد. بس عايز اقول حاجة مهمة، ان مهما كان علم الواحد فهو يعتبر مؤتمن على المعلومة اللي بنقولها، وانا بعتبر نفسي ناقل المعلومة وليس حامل ليها. فبالتالي اي معلومة علمية بحاول انشرها في القناة دايما بدور عليها واحاول اوصل لمراجع بتاكد المعلومه دي، حتى لو كانت المعلومه دي عندي بس لازم اكدها بمراجع. ودايما هتلاقوني سايبها في رابط الوصف بتاع الفيديو، زي الفيديو اللي فات لو انتوا شفتوه او ما خدتوش بالكم ممكن ترجعوا له، والفيديو ده ان شاء الله برضو هتلاقوني حاطط روابط بعض المراجع اللي على اساسها اعتمدت على المعلومه بتاعتي. لكن طبعا لما تكون حاجات بتتكلم عن رايي الشخصي فيها فاكيد مش هجيب مراجع ليها، هتكون من عقد يعني. معلش طولت عليكم في الموضوع ده، بس ده كان بناء على طلب بعض الاخوه من الزملاء سواء المشتركين، فيا رب تكون الصورة وضحت بشكل واضح. وخلينا بقى نرجع لموضوع الحلقة بتاع النهاردة. بعد ملاحظة الدول أهمية دور المحاسبة زي ما قلنا الفيديو اللي فات، واللي ما كانش شافه هتلاقوني حاطته لكم فوق هنا في علامة الآي اللي موجودة، وهسيب لكم برضو رابط الحلقة إن شاء الله في الوصف بتاع الفيديو. المهم قامت كل دولة بوضع القواعد والسياسات المحاسبية الخاصة بيها، واللي كانت شايفة إن هي متوافقة مع ظروفها الاقتصادية ومفاهيمها المحاسبية. لكن مع زيادة التبادل التجاري وظهور الشركات متعددة الجنسيات بعد الحرب العالمية الثانية، انطلقت بعض الجهود والمحاولات لوضع أسس محاسبية دولية، وبدأ الاهتمام ده يتزايد مع بداية القرن الماضي القرن ال19 عن طريق عقد مؤتمرات محاسبية دولية. بدأت بمؤتمر المحاسبة الدولي الأول اللي عقد سنة 1904 في سانت لويس بولاية ميسوري في الولايات المتحدة الأمريكية، وآخرها أعتقد مؤتمر المحاسبة الدولي ال17 اللي عقد سنة 2006 في اسطنبول. اتأسست لجنة معايير المحاسبة الدولية IASC اللي كنا اتكلمنا عنها الحلقة اللي فاتت
في سنة 1973 بعد مؤتمر عقد في سيدني سنة 1972، والاتفاق تقريبا كان بيضم 9 دول في الوقت الحالي. ومن عام 1973 لغاية عام 2001 زادت عدد الهيئات المنضمة لأكثر من 140 هيئة ومنظمة بتمثل أكثر من 100 دولة، بما في ذلك الصين متمثلة في هيئة المحاسبة الصينية سنة 1997. وكانت لجنة معايير المحاسبة الدولية ال IASC كانت مسؤولة عن وضع المعايير المحاسبة الدولية ال IAS، واللي وصل عددهم 41 معيار. وكان معاها لجنة التفسيرات SIC، واللي كانت مسؤولة عن وضع تفسيرات لبعض المعايير إن تطلب الأمر، ودي وضعت تقريبا 34 تفسير. وبالنسبة للإطار المفاهيمي للمعايير الدولية فوضع أول نسخة منه سنة 1989. وكانت لجنة معايير المحاسبة الدولية ال IASC بتتكون من 13 دولة عضو و3 أعضاء إضافيين، كل دولة كان بيمثلها 2 ممثلين و1 مستشار تقني. لكن اللجنة دي كانت تطوعية وغير متفرغة، فبعد انضمام الصين سنة 1997 شافت اللجنة ان هي عشان تعرف تكمل في اداء دورها بكفاءة وفاعلية فمحتاجة تغير الهيكل بتاعها وياخد طابع رسمي شوية. وبالفعل بدأ سريان دستور في يوليو 2000، واللي كان بوضع شرط لمراجعة شاملة دستورية كل 5 سنوات. وعند النقطة دي تم تشكيل هيكل جديد اللي هو مجلس معايير المحاسبة الدولية او ال IASB. وفي ابريل 2001 تولى مجلس المعايير الدولية ال IASB اللي كنا اتكلمنا عنه الحلقة اللي فاتت مسؤولية وضع المعايير الدولية للتقارير المالية ال IFRS. وكان للمنظمة الدولية لهيئات الأوراق المالية دور كبير في كده، لما اقترحت على الاتحاد الأوروبي إلزام الشركات المدرجة على تطبيق المعايير الدولية، وده كان باعتبارا من 2005. وبالفعل الاتحاد الأوروبي استجاب لكده وأصبح إلزامي على الشركات المطروحة في البورصة أو المطروحة للتداول تطبيق المعايير الدولية اعتبارا من 2005 في الاتحاد الأوروبي بالكامل. وبدأ المجلس الجديد في وضع المعايير الدولية ال IFRS، واللي وصل عددها 17 معيار، اخرهم الاي اف ار اس 17 المسؤول عن عقود التأمين، واللي هيبدأ تطبيقه اعتبارا من 2021. وزي ما كان في لجنة لتفسير معايير المحاسبة الدولية في الاول SIC، برضو كان في لجنة لتفسير المعايير التقارير المالية اللي هي IFRIC، واللي اصدرت حتى الان 23 تفسير. بعض من معايير التقارير المالية دي كانت بتوقف العمل او بتوقف نشاط بعض المعايير المحاسبة الدولية القديمة، وده لأحد السببين، يا إما إن هي بتتكلم عن نفس الموضوع أو إن هو طرأ تغيير عليها فبينسخ اللي فات وبيلغيه وبيحل محله. زي على سبيل المثال اللي لسه كنا بنقول عليه المعيار IFRS 17 مسؤول عن عقود التأمين، لما يتطبق هيلغي ال IFRS 4 اللي مسؤول برضه عن التأمين. وأصبح في وقتنا الحالي المعايير المطبقة حاليا عندنا 24 معيار محاسبة دولي IAS، وعندنا 16 معيار تقارير مالية IFRS. وانا هنا بتكلم عن المطبق حاليا مش اللي اصدر، لان احنا عندنا ال IFRS 17 اصدر ولكن ليس مطبق حتى الان. ورغم الانتشار الكبير للمعايير الدولية سواء في اوروبا او غيرها، الا ان امريكا ما زالت بتطبق الجاب الخاص بيها، وكان في بعض الدول بتتبعها في الموضوع ده سواء في الجاب الامريكي او في الجاب الخاص بنفس الدول نفسها. لكن بعد كده شافوا اهمية توحيد المعايير الدولية عشان تنشيط التبادل التجاري بين البلدان. وبالفعل في 2002 اجتمع ال IASB او مجلس معايير المحاسبة الدولية مع ال FASB او مجلس معايير المحاسبة الامريكية، واتفقوا مع بعض وابرموا اتفاقية نوروك، واللي بتتكلم عن ازالة الاختلافات بين معايير المحاسبة الدولية ومعايير المحاسبة الامريكية ووضع خطة زمنية لده. وبعد الاتفاقية دي ابتدت بعض الدول تخش في المعايير الدولية وتطبقها بشكل ملحوظ، لان مع الوقت هتعتبر المعايير الدولية هي السائد في العالم كله. لكن المعايير الدولية كانت معمولة اساسا لتلبية طلبات المنشآت الضخمة والعملاقة والشركات المالتي ناشونال، وده كان بيخلي تطبيقها على الشركات الصغيرة ومتوسطة الحجم في شيء من الصعوبة شوية. علشان كده في عام 2009 قام المجلس بإصدار معيار مخصوص للشركات الصغيرة ومتوسطة الحجم اللي هو اسمه SMES، ودي كانت خطوة مهمة جدا، وخصوصا ان الشركات الصغيرة ومتوسطة الحجم بتمثل اكتر من 95% من الشركات على مستوى العالم، فكان مهم جدا وضع معيار خاص بيهم مستمد من المعايير الدولية لكن مع بعض التبسيطات في العرض والافصاح، لكن هيكون ماشي في نفس الاطار الخاص بالمعايير الدولية. واقتصر هنا الالزام بتطبيق المعايير الدولية بنسختها الكاملة على الشركات المساهمة والمطروحة للاكتتاب العام. وفي النهاية خلينا نستعرض مع بعض معايير المحاسبة الدولية ال IAS والمعايير الدولية للتقرير المالي ال IFRS اللي هي مطبقة حاليا، اللي احنا قلنا عليهم 24 IAS و16 IFRS.
وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا النهاردة، واتمنى انها تعجبكم ان شاء الله، واتمنى اسمع رأيكم في التعليقات. ولو انت مش مشترك في القناة يا ريت تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش الشير واللايك، وتكتب لنا رأيك في الحلقة في التعليقات. بس كده، واشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.